سي بون سي بون سي بون. شوية دقيقة دوك نبدو. يا داك كنتو تسمعوا فينا؟ ايوا ولا كنتو تسمعوا فينا غير خلونا كومنتير. وعليكم السلام ورحمة الله. دوك دقيقة ولا نبدو. السلام ورحمة الله. وفي الانتظار نخلوكم مع جلالة. مش عارف راه تنسمع الغنى تما ولا شوية دقيقة غادي نجيب غير الكلافي تاعي يسهل عليا الخدمة. انا نكونيكتي. ايوا شو قالك؟ ايوا قالك راهم يسمعوا. بيان. مليح. all good. ايوا هادشي غنبقى الدوكيمون تاعي فيه التساؤلات. 2 مينوت ولا نبدو. شكون راهم معنا دروك؟ راه كاين شي ناس معنا طريبيان. نبدا انا قول لي باك نبدا. صافي غادي نبدا دروك. بسم الله غادي نشرب شويه ما. وعليكم السلام ورحمه الله. دونك اليوم معنا في الجماعه الشو السي عبد الرزاق طرش عبد الرزاق ضو. عبد الرزاق بوست دكتورال ريسيرشر في فيزيك. فاش اكزاكتومون شنو الدومين تاعك؟ تيوري كونتيك دو لا ماتيير كوندونسي. اوكي شغل ديك شويه نحكوا عليها اوندير. يا داك ما خاصك باقي تزيد شوف لافوا تاعك باش يسمع كلامك. هي مش مشكل. واحد قال لك وات از ذا سبجكت. السيجي غادي نهضروا شويه مع عبد الرزاق كيسوا بوست دكتورال ريسيرشر في فيزيك. غادي نحكوا شويه على المسار تاعه كيفاش حتى وصلت وليت شيرشر ان شاء الله. نحكوا شويه على الفيزيك على الدومين تاعك وعلى لا ريشيرش اون جينيرال. كيفاش يكون واحد يولي دكتور كيفاش يدير لا ريشيرش تاعه. شويه نحكوا على بوست دوك شنو الديفيرونس بينها وبين دكتوراه اي تو سا. بالك نحكوا شويه على الجزائر هكا كيفاش لا ريشيرش في الجزائر. صراحه كيما لازم دونك بديا عرف دينا تعريف هكا خفيف على روحك. عبد الرزاق طرش. عبد الرزاق طرش من مواليد 1990. باك 2008. باك 2008. باك 2008. تا قريت باك ماتيريال. جيت ماتيريال من البرج بوغيريج. ايوا هو قريت في الجزائر قبل لا ليسونس. من بعد كملت في اوروبا كارير تاعي. يا برج زعما كاع اللي نعرفهم البرج يخدموا تجاره انا كنت تاجر. انا خويا تاجر. ولاد خالتي ولاد خالاتي ولاد خوالي تجار. انا تجار بزاف صح. حتى درت فيزيك انت زعما بليش انا يقولوا لي تا كنت طفره. انا ضاري ما يقراوش شيء كذا. شو يلحق تيرمينال يا ربي يلحق ليسونس يحبس دورة حياة عملية. اما فينا ليسونس تاعك وين درتها؟ باب الزوار. قريت فيزيك. قريت فيزيك وي. سيتي فيزيك فوندامونتال. فيزيك فوندامونتال هذيك كي كانت ليسونس تاعك؟ لا والله اون جينيرال حاجه كيما نقولوا حنا. انا وقتها اكتشفت باللي لا ليسونس تاعي ما كانتش زعما مضيعه للوقت. كي طلعت للماستر في باريسيس صح. كي درت الماستر في باريسيس زعما ما كانش عندي مشكله باه ننتيغري الدروس ولا لي كور تما. ما حسيتش راك ناقص ولا؟ ما حسيتش والله ما حسيت. ما لاباس. كان عندنا لافونتاج في باب الزوار وكانوا عندنا دي بروف ملاح صح. شغل دي بروف اللي كانوا دي زونسيان. كاين حتى واحد قرانا ثم باب الزوار قرا في الامايتي. شكون هذا؟ واحد وقيله دريد. ماشي دريد. شفيت امايتي ولا كاليفورنيا ولا ما شفيت. هذا قرانا ماتيير كوندونسي تيوري كونتيك تاعي اكزاكتومون واش راني درك داير. و سيتي ان بون بروف. سما كي طلعت ما حسيتش روحي باللي ناقص. زدت شويه ايفور برك لاباس. ما كانش
كانش عندي اشكال من بعد انت طلعت باريسيس ماري كوري بيير ماري كوري درت ايوه فيها ماستر. شنو كانت سبيساليتي تاعك في الماستر؟ في الماتي في لو بي ام سي كانت اصبر سيونس دي ماتيريو نانو اوبجي هذا الماستر 2 تاعي بصح الماستر 1 سيتي فيزيك ابليكاسيون سما شغل الماستر تاعنا ديجا الماستر 1 كان جينيراليزي صح كنا قادرين ميم نديرو فيزيك تيوريك مالغري كنا فيزيك ابليكاسيون كان عندنا واحد كيما نقول واحد البون هكذا نقدروا نديرو فيه فيزيك تيوريك و سيتي effectivement ce que j'ai fait باسكو انا مع الاول ما كنتش ماتير كوندونسي واش راني داير صح كنت فيزيك تيوريك درت ماستر 1 فيزيك ابليكاسيون ابخي رحت لو ان اس ثم في باري ليكول نورمال سوبيريور درت فيزيك تيوريك بعد ما صلحتليش مع الفيزيك تيوريك هي وليت ماتير كوندونسي كيما راني اوكي واش راني داير هيا نشوف شويه اللي كاين لي كيسيون نزيدو نكملو. عليكم السلام ورحمه الله. انتريستينغ توبيك سي صح لحد الان كانوا دونك نكملو. كيفاش علاش ما صلحتلكش في الفيزيك؟ قلت لي ما صلحتلكش في الماستر. في الماستر فيزيك تيوريك وي حنا عندنا بروبليم كبير في الفيزيك تيوريك سي كو ليطا ولي زاندستريال ما يفينونسيوش بزاف لي سوجي دو تيز باسكو الفيزيك تيوريك سي تيوريك تو كور فهمت شغل فوندامونتال فهمت تخدم على حوايج ما عندهمش اون ابليكاسيون ديريكت دون لاندستري ايوا هذا سوجي انتريسون بعد نديرو له خصنا نحكيو عليه هذا من بين سو غادي غير لطيف ايوا صح. ثم انت فيزيك خيرتها ولا زهر خرجت فيزيك؟ لا انا خيرت فيزيك ياك انا خيرتها خويا واش غنقول لك كنت قادر شوف انا كنت مخير بين الميديسين والفيزيك هي جيت ضربت والله خممت انا كنت ديجا ماثيلام في ميديسين ما تخرجش عليا باسكو ما نحفظش انا ما نقدرش نحفظ انا نحفظ غير لي زيكواسيون شي انا خممت قلت انا مش تاع ميديسين درت فيزيك هكا وبعد عاودت باك واحد اخر ودرت ميديسين وكونفيرميت باللي مانيش تاع ميديسين والله قريت عام ميديسين لا قريت عام ميديسين سيتي مون دوزيام باك قريت عام ميديسين قريت واحد 4 شهور والله ايا جي بيان كونفيرمي باللي ما نقدرش باسكو يعني ترو دو حفاظه صح والله بعد فيزيك خرجتك بعد فيزيك الحمد لله يعني واحد ولا رحت فرنسا لا خرجت من الجزائر باسكو جي كومبري ا سارتان مومون شوف ابري ميم الباك باك قريت بالك لا بروميير اني فهمت باللي الجيري elle va pas m'offrir vraiment ce que je voulais donc من البروميير اني جي ديسيدي باه نخرج صح نخرج اش كنت باغي تبدل لا ريشيرش يعني من البدايه انا من الاول من البدايه من نهار جبت الباكالوريا ملي جبت الباك كنت حاب لا ريشيرش صح كنت حاب عفسه ستاتيك جونغ تخدم تخرج تقرا تخرج تخدم جيتي من اللي كنت صغير كنت هكذا زعما انتريسي بار لا ريشيرش صح نحب ديناميك فهمني فيها علاش قال لا ريشيرش زعما تهبل شويه اكزاكتومون هذا ومن بعد كيف فهمت باللي الجيري ما عندناش لي الامكانيات يعني بالك من بعد نزيد نقولوا لها شويه تاع الامكانيات هذه لازم نولي لازم صح. بعد كي كملت الماستر تاعك ثم ديسيديت باش تكمل بي اتش دي ايوا في فرنسا كي شنو هو السيجي تاعك بي اتش دي اللي خدمت عليه لا تيز exactement c'était la théorie du rameau résonnant dans les multicouches de graphène. طبعا انا خاطيني فيزيك انا انفورماتيسيان دونك نبسطها بيان سور دونك سيتي حنا انا نخدم في الدكتوراه تاعي لي ماتيريو نسميوهم لي ماتيريو 2 دي هذو لي ماتيريو نورمالمون لي ماتيريو اللي موالفين نخدموا بهم في الفيزيك سي دي ماتيريو 3 دي عندهم الطول والعرض والارتفاع دونك كي تنقص الارتفاع تاع الماده هذه تولي على شكل اتوميك ما عندك دو ديمونسيون لاتيرال qui sont au micron يعني appréciables macroscopiquement وعندك la troisième dimension عندك une seule couche atomique سما à la fin عندك un matériau
كوم ان بلان داتوم. صح. وهذا لا ريدكسيون دو لا troisième dimensionnalité تجيب حوايج جدد دي نوفيل بروبريتي فيزيك كي سون تري تري انتريسونت. وهذا ما قريت عليهم انايا من بون انا ما قريتش على تو لي بروبريتي، انا قريت على لي بروبريتي دو رامون. عندنا احنا في الفيزيك عندنا حبسه نسميوها الرامن سكاترين، شغل الانتراكسيون دو لا ماتيير افيك لا لوميير كاين بليزيور برانش من بيناتهم الغامون. انا قريت على الغامون دي سيميلاسيون تيوريك. والسوجي تاعك دو تيز كيفاش حتى خيرته؟ بون لو سوجي دو تيز راني شافي كنت ندير في الستاج تاعي في اليو ان اس سيتي اوسي سور لو غرافين، يعني هذو لي ماتيريو 2 دي. بعد صاحبي جا ليا قال لي راه عندنا واحد البروف راه يحوس على انتظار وعنده فريمون لو سوجي هذا تاع لو غامون دون لي ملتي كوش دو غرافين. هيا رحت هدرت مع البروف وكي وريت له لو رابور دو ستاج تاعي عجبو الحال قال لي وقتها تبدا. سيتي فاسي يعني ديريكت. تما انت ديجا كنت خادم شويه على سوجي في الماستر تاعك، ومن بعد زدت سبيسياليزيت فيها مادام لقيت واحد اللي يخدم على الميم بروبليم. اكزاكتومون يعني سيتي نقول لك حاجه جي با بلانيفي، يعني ربي هكذا سبحان الله في والله ما حوستش انا في الماستر قاعد نخدم الميموار تاع الماستر 2. جالي واحد صاحبي عيط لي قال لي راه عندنا بروف يحوز على انتظار فاش راك تخدم. يا طريب قلت صاي سي بون الحمد لله الحمد لله جات مريقله كيما نقولوا احنا. ايوا نضربوا طلع اي كومونتير كاش سؤال مدر عجبني تاع ميدسي ما تخرجش عليا. على كيفك عباك انا هبلوني باش ندير ميدسي ثاني. كاين بزاف هذا سوجي مهم. ادفايس تو ستودنتس فيزيكس صح. من بعد هذه نروحوا لها زعما مي بون كيستيون ياسمين بو كيستيون، لكن راني داير زعما باش نحكي عليها هذه من بعد ان شاء الله. صح. كي كنت في فرنسا كيفاش الاخرى تويشن في زعما تخلص على قرايتك ولا سكولرشيب ولا كيفاش؟ قصه ياك كنا نفتحوا الموضوع على ساعتين ويكفي. اما كيما نقولوا حنا انا طلعت كيما يقول باللغه العربيه الفصحى عصامي، يعني ماشي بورس ولا طلعت بالامكانيات القليله تاعي. كان الشيخ تاعنا يصرف عليا في البروميير اني. بون مادام كانت عندنا لا فامي في باري اور باري سيتي بريسك 2 heures 1 heure et demie دو تران على باري. بصح معليش كنت عندهم باه نخفف شويه المصروف على الشيخ تاعنا. و فوالا سيتي لا بروميير اني سيتي فريمون ديفيسيل باسكو نضرب ساعه ونص الي ساعه ونص روتور و فريمون ما راك تعرف مزيره ضربنا الساندويتش تاع 1 اورو عام نضرب. ومن بعد الحمد لله في الدوزيام اني ديكروشيت une bourse وي اللي طا فرنسي عطاني une bourse de 500 اورو. ما هذيك 500 اورو سكنت بيها وعشت بيها وشريت بيها البي دو فواياج وديت لي تقش وجبت الحليوه للدار كي روحت. غير 500 انا كانت بان لي وجهي هو في باري وعشت بيها بيان. ومن بعد تروازيام اني ثاني سيتي ديفيسيل سيتي الدوزيام ماستر باسكو هنا ما كانش عندي. درت دوزيام ماستر. البروميير ماستر سيتي فيزيك تيوريك ومن بعد حبست باسكو ما كانش لي بروبوزيسيون دو تيز. والماستر 2 سيتي ماتيير كوندونسي واش راني داير دوك. دونك في الماستر 2 تاعي دوزيام سيتي لاني لا بلو ديفيسيل باسكو ما عنديش بورس والشيخ تاعنا ما كانش يصرف عليا بزاف دونك كنت عايش عند الناس. هنا نشكر واحد الصديق هو اللي عاوني في تروازيام اني خير الدين. صافي بليزير. هذا خير الدين وسكنت عندهم وسكنت في دارهم ومع مو اختو وخو وخالته وكذا. وليت واحد من الفاميليا عمام. نشكر والله غير هذا ما نسالوش خير والحمد لله هو اللي عاوني. ومن بعد كي ديكروشينا لابورس تريكلت الامور. المهم سما شويه ميزيريا ومن بعد سلكت فيها ماهيش غير انا الناس اللي تطلع كل ديزيتيديون ياكلوا الميزيريا صاحبي ياكلوها رسمي. صح. انت احكي لي زعما على العام الاول تاع الدكتوراه تاعك كيفاش
كيفاش زعما هذيك لا ترانزيسيون من واحد كان ايتيديون اللي يقرا ثم غير يدي بريسك صح ومن بعد يبدا يتانيسي لا ريشيرش صح هذا première année de doctorat c'est le plus difficile هو الصعيب dans la carrière de tout chercheur. اسمعها غير دقيقه راكم تسمعوه ياك ما راهش ناقص difference between postdoc والدكتوراه راني دايرها في لا ليست هادو لي كيسيون ملاح صاحبي راني دايرينها في لا ليست صح نكملوا العام الاول في الدكتوراه قلت له صعيب صعيب هذا ماشي غير لي انا n'importe quel chercheur la première année de doctorat c'est la plus difficile وعندك la première année du premier postdoc نقولوا c'est la plus difficile شنو اللي خلاها صعيبه صعيبه باسكو ما تعرفش دير لا ريشيرش حنا ميم كي دير اون انيسياسيون لا ريشيرش في الماستر دو تاعك مازلت صغير كيما نقولوا حنا ما تعرفش دير لا ليتيراتور ما تعرفش لي شيرشور هذا سي ان بون جروب هذا سي با ان بون جروب هذا يخرط هذا يدير الصح هذا فهمني وما تعرفش ديفلوبي اون تيوري ما تعرفش تكودي بزاف باسكو حنا في فيزيك في لا تيوري انا ندير لا سيمولاسيون برك اوني اوبليجي دو كودي فهمني باه نديروا لي سيمولاسيون تاعنا صح وانا ما نعرفش نكودي في البروميير صح ونخدموا بلينكس انا كنت زرق في لينكس تاع ويندوز كنت غير ويندوز باك نكليكي وباك سما كي تبدا الدكتوراه تاعك كاين قدين حاجه لازم تعلمها بزاف جدد ايوا بزاف صوالح جدد كيما قلت لازم تريق الروح شويه لازم قلت حاجه انتريسونت هي قلتها انه تبدا تتعلم شو وين الجروب اللي يخدم الشا ولا اللي يخرط بعدها ميم في لا ريشيرش كاين الخرطي كاين صاحبي وي وفان يقول لك هما في هذو الاخصائيين تاع لا ميثود سيانتيفيك يقول لك لا سيونس كوني با ليغور كوني ليفوليسيون دونك ان شيرشور كي بيبلي حاجه ومن بعد تظهر غلطه ماشي فورسيمون هو حب يبيبلي حاجه غلطه باسكو دي فوا تبيبلي وبعد 2 ans 3 ans يجي واحد عنده معطيات اكثر منك تبان بلي واش كنت تهضر في غلط ça veut dire pas forcément que toi tu dis que la انت مش انت حابس لا ميثود تاعك كاين دي غران شيرشور سيانتيفيك بوبليو دي زارتيكل وعاودوا ريتيراهم فهمني باسكو سي سا لا سيونس صح ثاني يعني كيف نقول لك انا نحكي زعما على في الدومين تاع انفورماتيك اللي عندي شويه كونيسونس شويه فيه انه سي فري كاين لي زونيفرسيتي ولا لي شيرشور في كلكو دومين كاين في شاك دومين يعني تلقى واحد الجماعه هكا هذوك اللي يحصلوا لي برودويزو دي بابي انتريسون هذوك توجور دي ميثود لي ليدر هذوك اكزاكتومون والباقي يعني الباقي ياكل هذه ياكل من الفتات هذه كاينه في الفيزيك سما انت كي تكون دير لا ريسيرش تاعك وينهم اللي تحوس عليهم برينسيبالمون عندنا حنا فيزي ولا بي اس امريكان فيزيكال سوسايتي يعني لي زارتيكل اللي يخرجوا مثلا من نيتشر ولا من الامريكان فيزيكال سوسايتي هادو لي زارتيكل هادو لي زيدي كي بروميت سي زارتيكل هما اللي نخدموا عليهم بوكو بلوس باسكو على بالنا بلي لي زيدي هادو سي دي زيدي فوندي سي با دي زيدي برك pour promouvoir une doctrine physique ou pour gagner de l'argent du gouvernement ولا فهمني على بالنا باللي كي بوبلي في نيتشر مثلا c'est que vraiment l'expérience a été réalisée été vérifiée ou les résultats ils sont viables donc même كاين papers اللي كاين اللي c'est n'importe quoi على جال دراهم كاين c'est pas question parce que paper ما تربحش منه دراهم واش لازم باش يجي فاندينغ بيجي الفاندينغ ايوا كاينين هذا une des problématiques majeures de la recherche ماشي غير فيزيك وانت قلت حاجه باش بروموفوار لا دوكترين تاعه معناتها كاينين دوك مثلا واحد سواء ايديولوجيا في الريشيرش كاين دي ايديولوجي بيان سور la mécanique quantique qui est la base de la physique moderne elle est débattue c'est pas une théorie fermée admise par tout le monde لحد الان طبعا او لي غران سيانتيفيك كاين ريتشارد فاينمان هذا في اواخر عمره في اواخر قال لهم بيرسون نو كومبرون لا ميكانيك كوانتيك حتى اينشتاين كان كونطرا هو اينشتاين كان كونطرا سيرتانمون ماشي كان كونطرا كومبليتمون مي
كاين واحد لي برانسيب في الميكانيك كونتيك يعني كان ما تكونش شويه ان بو بيت ما تقبلهمش to be honest والله لازم تكون شويه en tout cas مي واش يقول لك طونك سا مارش بيان ça marche bien la mécanique quantique vraiment ça marche c'est la théorie presque la plus exacte que l'homme a conçue donc on travaille avec on fait avec ouais اسمها جينيرالمون كتجي في الانتربريتاسيون تحصل معها لا صح هي toute la هي لا دكتورين تجي في الانتربريتاسيون ماشي في لوبزيرفاسيون في لوبسيرفاسيون ولا في زوج بغيف واش نقدر نقول لك تجي في الانتربريتاسيون سورمون بصح اينشتاين سيتي با فريمون انتربريتاسيون سي اينشتاين كان يقول باللي la théorie quantique elle-même elle est pas complète c'est-à-dire l'observation comment faire la mesure et comment l'interpréter les deux dans la théorie elle-même elle est pas complète فهمني هذا هو المشكل باسكو هذا واش قلت لك قبيل كاين دي برانسيب في الفيزيك اللي فريمون كونتر انتويتيف وكاين حوايج ثاني كي ne sont pas expliqués pourquoi c'est comme ça فهمني pourquoi مثلا la matière c'est des fermions et que les interactions c'est des bosons c'est comme ça que ça marche donc on l'admet فهمني c'est une des questions مثلا بون جماعه غير انا نشوف كاين لي كيسيون كاع سي جوست باش نقول لكم كلي رانا منظم اللايف بار دي سيكسيون بديها زعما غير حكينا عليه هو شويه حكينا شويه على بي اتش دي وباقي كاش كيسيون ولا زوج في بي اتش دي بعد نروحوا للبوست دوك من بعد نزيدو نحكوا بالك شويه اون جينيرال على الفيزيك ان شاء الله دونك كي كانت الخدمه تاعك مع السوبرفيزور بصح سيرتو في البوست دوك مع البروفيسور تاعك في الدكتوراه صعيبه نحوس هذه السؤال مهم جدا وانا كنت متمنى تطرحه الحمد لله طرحته كاين بزاف انا اصحابي يديروا دكتوراه في الجزائر يشكيو من السوبرفيزور لونكادرون تاعك ايوا لونكادرون واش راح نقول لك باللي سي في اوروبا سي لا ميم شوز بون سي با فريمون لا ميم شوز مي côté relations humaines il y a toujours ces difficultés اللي même عند الالجيريان في الجامعه باب الزوار ولا في جامعه برج ولا مسيله ولا معليش ولا واحد ولا هادو لي بروبليم دو كومونيكاسيون كاينين هنا في اوروبا انا كانوا عندي دو ديريكتور دو تيز و فريمون حلت معهم يعني هما ما يهضروش مع بعضهم فهمني انت في الوسط وانا في الوسط واحد يقول لي هكا وواحد يقول لي هكا السما كيما نقولوا خلوطه شويه ربي باك طالنا وعقبنا البي اس دي لاباس فهمني وتالي خرجنا فايت فهمني هنا النقطه اللي حاب نقول لها ونحب نوضحها هي انه كيما راك في الجزائر عندك مشاكل مع الديريكتور تاعك حنا عندنا مشاكل ثاني مع الديريكتور تاعنا دون لو سونس مثلا يا بوندونيك هذا واش يقول لك حنا يا بوندونيني فهمت حنا داني يا بوندونيك هنا في اوروبا لو سول افونتاج في اوروبا هو انك انت كي ابوندونيك الديريكتور عندك اخرين عندك شي با عندك جروب تاع انجينيور دو لابو مثلا يعاونك فهمني عندك اون ليتيراتور اوفيرت فهمني عندك ان اكسي بلوز امبورطون بلو كيما نقولوا حنا ان اكسي فريمون خير من اللي في افريقيا او كل مثلا مش في الجزائر فهمني في الدول زعما كيف تكون لا كيسيون اللي وراها انها كيفاش خدمه مع لو جروب دو ريشيرش يعني في اللابو نتوما تاعكم كي كنت تخدم اسكو كنت تخدم وحدك ولا تخدم مع لي دكتورون اللي معاك ولا مع باش دي بوست دوك يكونوا معاك انا سيتي ان كا سبيسيال باسكو انا لو سوجي دو تيست تاعي كان فريمون يونيك شويه في الجروب صح بس ما كانت عندي شويه كالكوز انتراكسيون مع لي زوتر سورتو واحد البروفيسور اخر في اللابوراتوار مي سيتي لو سوجي تاعي ما كانوش يخدموا عليه بزاف ثم في الجروب دونك ما كانش عندي اون انتراكسيون مي اون جينيرال ان دكتوراه تيز دو دكتوراه في فرنسا ولا في اوروبا اون جينيرال تنتراجي اسونسيالمون لو ديريكتور نهار يدوموندي الفاندينغ يقولوا له انت اسكو خدمت على السوجي ورينا الجروب تاعك بليس عنده جروب تاعو اللي كومبيتون في السوجي هذا بليس عنده دو شانس باه يدير الفاندينغ دونك انت نورمالمون كي تجي دون ان جروب ودير الدكتوراه تاعك
dans un sens, tu es le bienvenu, tu es dans le bon زعما endroit. كيما نقولوا ديجا عندك فريم ورك يعني Exactement. Donc, ناس خادمه في إيه. السوجي انا صحابي اللي كانوا معايا دي كوليك ثما اللي كانوا يديروا في الدكتوراه كانوا ينتراجيو بلوس كو مي كانوا ينتراجيو بزاف مع الناس اللي كانت تخدم ثما وسيرتو كان عندنا ان انجينيور دو لاب وهذا لورينزو باولاتو سيت ان ايطاليان هذا كان يعاوننا بزاف شغل حنا كي لي دكتوراه ما نعرفش نكوديو فهمنا يعني شغل شوي برك وهذا كان فريمون يعاوننا اكزاكتومون في الكود تسمى تسمى كنا نتراجي معاه بزاف تسمى هي لي لابو دو ريشيرش جينيرالمون عندهم ان اكس دو ريشيرش يعني بيان سور لي لاب بون ان جروب عنده ان اكس دو ريشيرش ان لابوراتوار بو كونتينير بليزيور جروب تسمى عنده بليزيور وي اكس صح ترى انا حاجه زعما اللي شفتها مع في الجامعه انها تشوف ان انكادرون عنده 6 تاع لي دكتورون كل واحد في سوجي فريمون ديفيرون ما عندهمش علاقه بيناتهم اسكو كانت لا ميم شوز انت عندك اللي كنت تخدم لا حنا عندنا ان جروب حاكم ناقص فهمني دونك مثلا الجروب اللي كنت فيه انا سيتي فريمون تيوري كونتيك دو لا ماتيير توندونس فهمني حنا سيتي بلوس لا دي اف تي C'est un groupe qui est spécialisé dans la modélisation atomique de la matière. Au niveau quantique. Ouais. كي تحب مثلا انت تخرج من دومين مثلا ماكروسكوبيك بي ماكروسكوبيك تروح لازم تروح دون ان اوتر جروب صح ماشي تلقى ديريكتور حاكم كلش مستحيل سبحان الله لا ماتنون هذاك في عند نيوتن كان نيوتن حاكم كلش باسكو لا سيونس سيتي با اوسي ديفلوبي فهمني نيوتن فهمني 100 سنه بعد نيوتن ثاني بصح 200 سنه في القرن العشرين لا سبيسياليزاسيون ولات بزاف دونك سي امبوسيبل تلقى بروف حاكم 6 سوجي ديفيرون سي با بوسيبل لازم تحكم سينو تولي tu produis pas de la bonne science. بون شوفوا شويه على كيستيون صح طربو دورة قال لك advice who really want to do physics instead of medical sciences who really love it زعما وحده If you love something do it. حتى يقول لك زعما نفس الشيء تقريبا. Yeah, if you love something just do it. Il faut pas que حنا عندنا في الجزائر كي تجيب الباكالوريا mais déjà l'étudiant il est mal informé sur l'université. Ou deuxièmement les parents ils interviennent beaucoup dans la décision de l'étudiant. Le problème c'est pas de pas intervenir. C'est normal si ses parents لازم intervenir في décision كيما هذه. اما ما تحطش روحك انت هو اللي تقرر انت en tant que parent عاونوا جيب له المعلومات على الميديسين الفيزيك كذا فهمني وخليه هو يقرر خاطر واحد في 18 ans il sait quand même qu'est-ce qu'il veut bien sûr فهمني bon mais il sait pas vraiment qu'est-ce qu'il veut mais il sait quand même un domaine فهمني هذا هو من بين الاشكاليات الكبيره في المجتمع تاعنا على بالك باللي حنا الادمغه تاعنا كل يروحوا ميديسين وفارماسي شرطه سي بور سا مثلا انت كي تروح مثلا المحامي تلقاش اون جينيرال تلقاش كومبيتون كل احتراماتي للمحامين فهمني مي ثله المجتمع تروح لهذيك تروح كل كونسونطري على الدومين هذا فهمني لي ميور دائما يروحوا في هذيك السوجي ايوا دائما مثلا تروح لجامعه العلوم الاسلاميه سبحان الله الدين اللي يروحوا لي غير المساكن الضعاف انا مع كل احترام ديالي كانوا يقراو معايا ودايرين العلوم الشرعيه وكذا وسيتي فريمون الناس ما كانوش قاويين في التيرمينال بصح كي طلعوا يقراو علوم شرعيه حسوا بالمسؤوليه تخرج على مدينه صاحبي راح تخاطب امه راح تخاطب ناس راح تدعي ناس فهمني اسمع حسوا بالمسؤوليه ولا بذلوا مجهود مثلا ماهوش واحد مثلا جايب 17 في الباك يروح يدور علوم شرعيه هذه صراج الوغ كو دون اون سوسيتي اللي حابه تتطور وحابه تنشا يعني حضارتها بنفسها لازم حوايج كيما هذو يصراو اوتوماتيكمون هذا سي تري غرو سيجي باش بغينا عليه بزاف معليش صح ديفرنس بين بوست دوك ودكتوراه شنو هي لا ديفيرونس بين بوست دوك ودكتوراه Donc la similarité بيناتهم c'est que tu fais de la recherche. Ouais. Fait doctorat tu es encadré.
دونك عندك ان فريم ورك تخدم فيه كي تدخل للدكتوراه الديريكتور تاعك يقول لك فوالا لا بروبليماتيك فوالا كومون لا ريزودر فوالا لي زوتي ا يوتيليزي دونك توا ما تابليكي هو كل يرسم لك كاع الطريق فوالا يرسم لك طريق فهمت ويمشيك يمشيك بالعقل كي دير بوست دوك tu es libre tu es indépendant donc des fois في البوست دوك سي دو عندك دو كان deux cas. En général, le postdoc, تلقى le sujet, la problématique تلقاها. وأنا ما تلقى البروبليماتيك اللي يقول لك فوالا عندنا نحاولوا نديروا هالحاجة. وأنت هو اللي تقول كيفاه ولي زوتي. فهمت؟ وأنت اللي ترسم التايم لاين. فهمني؟ تقول له bon après une année on aura ça, après la deuxième année on aura ça, troisième année on publie ça. فهمني؟ سما أنت اللي ترسم ديال الحوايج هذوك. سما في البوستدوك tu es indépendant. C'est toi le gérant du projet. ايوا بحرك فوالا بالعربيه c'est toi le gérant تاع البروجي. صح. الدكتوراه تعلم لا ريشيرش برك. فهمني في البوست دوك tu peux gérer un projet de recherche. تسمى في الدكتوراه مازال ما راكش شيرشور يعني. نو انا pour moi personnellement كي تكمل دكتوراه عندك ان تيتر دكتور ماكش شيرشور انديبوندون. حتى تعقب بوست دوك لازم لك تدي الدكتوراه صح عندك ليتر دو دكتور عندك tu es docteur en physique مثلا والله دكتور en biologie مثلا والله بصح حتى ندير بوست دوك باه يقدر مثلا لي انستيتيوشن اكاديميك يقدروا يوثقوا فيك باه تجيري ان بروجي دو ريشيرش فهمني ان دكتور ما يقدرش مش ما يقدرش وكان تمدلو صح راح يتعذب كيما تتعذب انت في البوست دوك فهمني تسمى دكتور هو تقريبا ابرونتي شيرشور يعني اكزاكتومون وي با فريمون ان شيرشور با فريمون ان شيرشور باسكو ان شيرشور واش معناتها ان شيرشور كي تمدلو بروبليماتيك يحلها لك فهمني ان دكتورون واش كان ان دكتورون لازم يستنى الديريكتور تاعو يمدلو يعاونو ويابليكي سماك تعقب اون اني ولا دو اني دو بوست دوك tu es libre فهمني تتعلم هذه être libre résoudre la problématique elle-même sans avoir de retour سما حتى في بوست دوك مازلت تتعلم bien sûr على الريشيرش تتعلم من التكبير على ابري 20 ans تتعلم هذا هو سي بور سو حاجه ديناميك المهم هذه هي لا ديفيرونس قال لك overview about quantum multiverse instructor ولا ما تشرحوا تما باسكو غادي نطولوا ونروحوا تماك advising about interesting books or authors in physics for beginners physics in general apparemment en general كاش كتاب واحد عطينا انتريسون في الفيزيك والله رجاسي انا تعرف غير صوالح تكنيك انا صوالح طري تكنيك ونسيت هما داك تاع ليسونس تاع الترمود كانت واحد لا سيري هكذا تاع نسيت والله غير نسيت بصح كاين بوكو بوكا مليح في الفيزيك كاين في الميكانيك كونتي كاين كلود كونتانوجي هذاك بالفرنسي سمع مليح لي الجيريان فرانكوفون سمو تاع طانوجي كاين كتاب تاع طانوجي في الميكانيك كونتيك مليح طانوجي ميكانيك كونتيك وي وكاين كتاب تاع اسلونغول كلود اسلونغول ثاني بالفرنسي هذو لي ريفيرونس فرانكوفون لي زالجيريان يفهمون بوكو بلوس وكاين غريفيت هذا لا ريفيرونس مونديال تاع ميكانيك كونتيك في بالانجلي بصح اون جينيرال انت كيفاش غادي نعاود نكملوا في السوجي تاعنا كي لي زيكسبيريونس تاعك اسكو انت في لا ريشيرش تاعك دير دي زيكسبيريونس اي تو سا نو انا جانتيراجي افيك لي جون كي فون دي زيكسبيريونس مثلا ديرنييرمون كاين ان اكسبيريمونطاتور في ماكس بلانك انستيتوت هنا في هامبورغ دار اون اكسبيريونس على واحد الماتيريو يسموهم لي بيروفسكايت هذو لي ماتيريو مثلا دوك راهم يخدموا بهم في لي سيلول فوتوفولتايك لي سيلول فوتوفولتايك اللي يخدموا بهم تريسيتي من الطاقه الشمسيه هادو سي دي نوفو ماتيريو في الدومين هذا هو دار اون اكسبيريونس وخرج له دي ريزولطا وحاول ينتربريتيهم دونك يجي لينا حنا لي تيوريسيون ويقول لنا فريمون اوكي سما دونك انت تخدم في لا فيزيك تيوريك انا تيوري عطاك ليكسبيريونس خاطيني ليكسبيريونس اوكي و حكيت كيفاش كي كانت الاكسبيريونس تاعك في البوبليكاسيون دو بابي يعني كيفاش البروسيس تاعك وهذا بروميير بابي تعذبت صاحبي تعذبت
En plus, anglais écrit, j'étais. كان عندك شويه بروبليم مع كنت نغلط بزاف. نغلط اصاحبي. سطر في 10 كلمات 10 غلطة. والله ما عندي إشكال أنا ما غلطش غير في العربية. باقي اللغات كنا نغلط فيهم كلك. ولا سيتي ديفيسيل فريمون سيتي ديفيسيل. ما اللغة امبورطونت بزاف لونجلي في لا ريشيرش. وي وهذا كيما نقولوا حنا القرار الاخير تاع الوزير يدعم يدعم لونجلي سا سي نورمالمون سا في لونطون كنا في صح. حكينا شويه اسكو خدمت شويه مع دي لابو ولا دي ريسيرشور في الجزائر directement ou indirectement? Non, jusqu'à maintenant non, mais j'essaie. J'ai jamais eu une publication avec un groupe algérien pour l'instant. بصح كاين عندي صحابي عندي واحد صاحبي انتراجي beaucoup plus avec lui même si là انا on échange. لا بصح مازال ما كولابوريش فريمون. واحد فيهم كنت شايفه في قديل. انا كنت نسكن في قديل. صح مازال لي فيزيسيان يخدموا بفورترو. والله صاحبي هذا بين اكسبير غير بالفورترو. الفورترو قدام داك النهار لقيت عندي بوغي في بروغرام تاع فورترو حاصل معاه. الله يستر. يضربوا زون دو هيكس قال لك نورمال فيها ولا خرطيبل. سي فيريفي اكسبيريمونطالمون دونك فيها يعني فينالمون سا اكزيست وي. ابري 60 عام ولا ابري 60 عام قريب يموت السيد اللي على بالي. الحق عليها صفري الحق عليها قريب يموت وبيعطاو له بري نوبل. وي سا اكزيست وي فريمون سا اكزيست. ديريكتور دو تيز مؤطر any applications of deep learning in theoretical physics. تخدموا ماشين ليرنينغ تما في الفيزيك شويه كاينين وي. بون الماشين ليرنينغ كاين في الفيزيك وكل مي في الدومين تاعي بي سبيسيفيكمون كاين وي كاين دي جون يخدموا بالماشين ليرنينغ في كيما قلت لك على الوقت حنا ديسكوتينا على هذا السوجي تري انتريسون. الياس صحيت صاحبي كنا حكينا عليه شويه. هو شو قلت لك خطره قلت لي ما تعجبكش باسكو ماشي ماشي بريسيز ماشي اكزاكت. Bon, ça me motive pas trop de travailler avec ça. Parce que d'un point de vue physique, c'est pas une théorie physique vraiment, c'est un outil de calcul, machine learning. Donc pour nous, bon, pour les chercheurs في l'artificial intelligence, ça c'est une problématique de recherche, vraiment ça les motive. Mais dans notre perspective, on نستخدموها في الكالكول برك pour vraiment accélérer les calculs, ou plus spécifiquement pour faire des calculs qui sont apparemment difficile à faire avec un programme séquentiel normal. Ouais. تكون لا كومبلكسيتي تاعهم كبيره بزاف. ماشي ليرنينغ باغ اكزومبل حنا احنا نخدم هذا التكنيك هذه تاع الماشين ليرنينغ كي عاشي عندنا كالكول كبير. سما تدخل تهز البروغرام تاعك تونطريني على لي السب دومين تاعو. فهمني مثلا انت عندك موليكول كبيره كما شرحت المره اللي فاتت. عندك موليكول كبيره مفورميه بديمير مثلا دونك تنطريني البروغرام على الديمير هذاك جزء صغير منها وجزء واحد اخر ومن بعد تنطريني على الكومبوزيسيون دو فهمني. سما تعلموا كيفاه يجيب مثلا لي طا فوندامونتال تاع الدو ومن بعد تاع الطروا ومن بعد تاع الكات تنطريني حتى تولي تقدر تجيب لي طا فوندامونتال تاع لا موليكول الكبيره هذيك اللي ما تقدرش ديريكتومون تاطاكيها بان بروغرام سيكونسيال ولا ميم باراليليزي بلي ميثود تراديسيونيل. هذه خدموا عليها بزاف الناس درك بدات تظهر دي بوبليكاسيون دو بليس اون بليس في هذا كاينه صح. حديث حول الفيزياء وتجربتها البحثيه في المجال. صح خلينا about researchers and doctors their only objective is to publish an article in a way. ما فهمتش غير لا كيسيون واش قال لك جاست كاع زعما لي شيرشور الهدف الوحيد تاعه هو انه يبوبلي. هي زعما في لا ريشيرش ماشي هذا هو الهدف تاعك يعني. Bon, publier, c'est faire de la science aussi. C'est pas aussi mauvais que comme la publication. Bien sûr, il faut publier. Ou un chercheur qui publie pas, تخدم وتموت ويموت معك العلم تاعك. Donc publier, c'est bien, mais faire que
ça que pour publier, c'est mauvais quand même. Ouais. Mais les gens, il y en a des gens qui le font, oui. Malheureusement. Just wondering, do people try to steal your work? اسكو خطرات لنا هكا اللي تخدم معاهم ولا يبغوا يخولوا لك عفسات كنت تخدم عليها؟ تصرا لقطة كيما ولا لا؟ ايه ممكن انا سيتي صرات لك تا بون ما صراتليش يعني ديريكتومون مي مون ديريكتور دو تيز il a communiqué mes données de thèse لواحد الجروب واحد اخر sans me prévenir بلا ما قال لي بروبليم دونك هو ما تقدرش تسميها سرقه ولكن سيتي إليغال دونك ما في اوروبا كاين حوايج كيما واش الجزائر يسرقك نورمال صحة راه كاين لي كومونتير ناس راه عجبتهم اليوم شو وين راهم حاسبين في نانو تيوب دو كربون في النانو تيوب بون انا مانيش سبيسياليست في لي نانو تيوب مي لي نانو تيوب لو بروبليم تاعهم سي كو on peut pas vraiment les fabriquer ou les isoler d'une manière facile mais هما les applications تاعهم مليحه بزاف بصح والله ما عنديش معلومات كبيره عليه تسمى انا راني في البوست دوك في الدكتوراه صح ما فهمتش قالك شاي صراك ولا خذوا فلتر تاع قهوه بالممبرين باي دايمنشنال وات وراه شيء صار لو كان يخدموا فلتر تاع قهوه بالممبرين بيديمونسيونيل واش تفلتري خير ولا لا لا تخرج لك قهوه بيان صافي ماشي هيك صح قالك كريبتوغرافي كونتيك c'est un domaine هذا في الدومين سي ان اكس دو ريشيرش من quantum theory of information بصح سي اون ايفولوشن برك مازال ما بانش on n'a pas vraiment une plateforme تاع quantum computing malgré que ça existe des tentatives تاع les plus grandes sociétés تاع les PC ouais كيما جوجل عندهم عندهم دي ماشين تاع الكالكول كوانتيك مي انا حضرت دينييرمون كونفيرونس مازلنا بعد شويه مازلنا في البدايه دونك تhéoriquement on est beaucoup plus avancé في البراتيك oui mais c'est un axe très très intéressant oui. À ton avis, quel est l'axe de recherche de physique théorique le plus dominant dans le monde? وانا غادي نريفورميلي شويه لا كيسيون هي وحده شويه حكينا عليها شنو هما لي طوندونس ديرييرمون في الفيزيك تيوري في الفيزيك تيوريك بون عندنا لا طوندونس هذه ultime ancienne تاع l'unification هذه سي une ancienne question هذه ça reste toujours l'axe principal تاع la physique théorique كاين d'autres axes كاين لا كوسمولوجي ثاني surtout dernièrement مع l'observation des black holes la découverte à les ondes gravitationnelles ثاني ça a poussé vraiment la recherche de la cosmologie la théorie quantique du cosmos ثاني bon في الفيزيك تيوريك ثاني كاين لا théorie de la matière condensée كاين c'est une branche de la physique théorique يعني le domaine تاعي des tendances مثلا la théorie de la supraconductivité la supraconductivité عندك un matériau كل tout matériau qui dire entre deux bornes électriques il conduit de l'électricité avec une résistance donnée فهمني les supraconducteurs c'est des matériaux تبردوا شوي يولي conduisent sans résistance فهمني donc c'est d'un point de vue économique c'est c'est très grand معناتها الانرجي ما توليش كاينه بيرت كبيره ما كاينش بيرت هو تيوريكمون زيرو بيرت après في لا براتيك كاين فريمون لي كونتاكت او بورن فهمني donc ça il y a une perte هذه لا تيوري de la supraconductivité كيف تصرى لا تيوري de la supraconductivité مازالت مش معروفه وهذا une des grandes axes de recherche في الماتير كوندونسي مثلا عندنا ثاني ان اكس دو ريشيرش في الماتير كوندونسي كيما نقولوا احنا كيما لا تيوري de l'unification في الفيزيك بيور تيوريك سي the many body problem
هذا سي الناس مازالت بوبلي فيه comment résoudre le problème à un corps dans un temps avec des programmes ou dans un temps polynomial. Parce que le problème d'un corps, principalement, théoriquement, c'est un problème de complexité exponentielle. Donc, on a qui fait un... réduire la complexité. Comment réduire la complexité du problème d'un corps de telle sorte qu'on peut le programmer sur des codes, qu'on peut les exécuter. Ouais. Okay. Voilà. والله بصراحة هضرنا على بزاف لا شو الامباكت يعني اسكو نقول تما بون الشامية خدمتها انا البارح ياه البارح تخلع مليحة صح الشامية في ميزون جوست بوز خفيفة باسكو ريقي نشف هاتي نديرلك صحيت انا دايرين واحد السيت اب تنخلع كاين زوج تاع لي فيوز راهم هنا راه تشداو فيوز واحده اخرى من هنا هنا اوروبا مخلطه اوروبا في لي ميزون ناقصين الضوء بيزار شت في الجزائر تشريك لومبا تاع 75 على بالك بروجيكتور سما هو جينيرالمون عندنا عقليه تاع باللي الفيزيك شد دير بها ففي سيرتو نتا كتخدم كوتي تيوريك وما شنو لي زابليكاسيون تاع لا ريشيرش تاعك انا فريمون لا ريشيرش تاعي ماشي فريمون جو سوي تيوريسيان مي لا تيوري كو جو في is needed by the experimentalists صح فهمني ثم محتاجه اللي فهمني دونك اللي مثلا تهز مثلا نهز ابسط مثال مثلا لا جينيراسيون تاع لي بي سي هاد فيهم واش يبدلوا بزاف سي البروسيسور وي سي l'unité fondamentale تاع البي سي comment avoir des processeurs de plus en plus puissants فهمني donc مثلا l'ingénieur sa fonction c'est faire construire le processeur فهمني l'IT son métier utiliser le processeur optimiser l'architecture تاعو كيفاه الداخل interpréter les codes pour avoir de plus en plus de performance فهمني اما هادو لي بيرفورمانس عندك ان فاكتور 2 مثلا ماكسيموم فاكتور 4 فهمت مثلا كيما لاستيس تاعكم تاع الكور فيزيك والكور لوجيك pour augmenter la performance تعطيك فاكتور 2 ماكسيموم فهمتني حنا لا بروبليماتيك تاعنا مثلا comment avoir des processeurs de plus en plus performants les expérimentateurs وحنا نخمموا في الماتيريو lui même كيفاه نبدلوه حتى مثلا هذوم يخدموا بالسيليكون دوبي اسكو نقدروا نجيبوا ماتيريو واحد اخر غير السيليكون اللي يقدر يعطينا مثلا دي بيرفورمانس اكثر وفريمون كاينين ماتنون وجوستومون سا سي مون دومين سي لي ماتيريو 2 دي الماتيريو 2 دي كي تهبط بزاف لا تروازيام ديمونسيوناليتي كما شرحت قبل لا ريزيستيفيتي تاع الماتيريو تنقص صح تسمى الكورون الكتريكي ولي فيت داخل تاع الماتيريو. Et c'est quoi la vitesse d'un processeur? C'est combien l'électron à l'intérieur, combien il va vite. Plus il va vite, plus عندك تروح من 2.5 GHz تروح مثلا par exemple THz ولا ما بيش فهمني. Donc هادو la physique اللي نخدم عليها أنا c'est pas vraiment abstrait. Malgré ce que je fais c'est un peu abstrait, mais il est directement relié. C'est la physique théorique, c'est la couche la plus proche de l'application. C'est ce que je fais. Donc, ce que je fais, c'est pas vraiment c'est pas abstrait. Ok. عندك شوية دي كونيسونس على اللي رابط لو شيرش في الجزائر وش هما لي بروبليماتيك اللي خلينا عليهم؟ اسكو زعما متبعين لا طوندونس ولا اسكو كان ان روتار ولا كاين نقول لك حاجه واش نعرف انا على حد علميه تاع بيست ماي نوليدج انا جي دي كونتاكت افيك دي صحابي اللي كانوا في الجزائر سي دي جون سي دي بيرسون با فريمون ان لابوراتوار دونك لي جون اللي رحت درت معاهم صحابي لاباس يعني ماشي فريمون ما يخدموش بدي بروبليماتيك سون توب
Mais la baisse, يخدموا بحوايج qui sont pas vraiment négligeables d'un point de vue scientifique. Mais ça, c'est des personnes. Et les tendances d'une personne dans un laboratoire, c'est pas vraiment la tendance du laboratoire lui-même. Oui. Et moi, personnellement, j'ai l'impression عندي انطباع باللي les laboratoires في الجزائر ما عندهمش une bonne tendance. مازالوا malgré le chef de labo يكون عنده des idées فهمني بصح هذه les idées ولا تروح للكونفيرونس وتجيب une idée فهمني بصح هذه les idées لازم تحطهم dans une politique de recherche. Il a acheté un chef de labo. لازم une politique de recherche ou une politique de funding ou une politique de recrutement. باه تقدر تقول بلي لابو تاعي ويخدم على une problématique donnée qui la tendance mondiale. انا في الجزائر مانيش نظنش تسمى شويه كوتي ماناجمنت ناقص بزاف. هذا هو لو بلو كرون بروبليم تاع لي لابو تاع لونيفرسيتي الميم ماشي غير لي لابوراتوار سي التسيير صفر. زيد نشوفوا كاش كيسيون انتريسونت كو بونسي حكينا شويه عليها. superconductive application حكينا شويه عليها. على عندنا محاضرة هاو كاين جامعة فيها شويه صح. دروك et de la théorie quantique des champs. Bon, une de question. Est-ce que tu pourras nous parler des intégrales de chemin et la théorie quantique des champs? Bon, brièvement. La théorie quantique des champs, c'est une reformulation de la mécanique quantique en utilisant les intégrales de chemin. تاع Feynman. هذه la reformulation de la mécanique quantique, elle est beaucoup plus utile les gens اللي يخدموا in high energy physics ou theoretical physics. فهمني هذه la formulation elle est beaucoup plus utilisée en physique théorique ou physique des particules parce que elle permet la modélisation, la conception de toute la physique dans un seul framework qui est la théorie quantique des champs. C'est-à-dire l'apport principal de la théorie quantique des champs, c'est que tout système physique est composé pas par des particules, mais par des champs. C'est la particule à l'ancienne, maintenant c'est un champ. C'est ma théorie of everything يعني. Ouais. Donc on l'a formulé dans la tendance de l'unification. Est-ce que كاين des avancements في الكوتي تاع théorie of everything؟ No. كاينش. تشوفها باللي يعني فوزابل ولا داخله في الكوتي تاع كيف نقول لك تاع لي دوكترين تاع دوكترين؟ Non, c'est faisable. Le problème تاع donc moi je suis pas super intelligent que مثلا les chercheurs اللي راهم يخدموا vraiment. Mais دائما un grand chercheur comme Einstein يخدم على البروبليماتيك هذه. C'est que vraiment il y a une grande motivation derrière. Le grand problème de la physique maintenant, c'est que la mécanique quantique et la théorie générale de la relativité, elles sont pas compatibles. Donc il a un pragmatique, la doctrine pragmatique, qu'on s'en fout des deux. Chacun est bon dans son domaine. On peut avancer. En tant qu'humain, comme un être intelligent, déranger, c'est la même physique, c'est la même particule, que ça soit en mécanique quantique ou en relativité générale, mais c'est le même électron. C'est pas parce que ça marche ici que tu vas appliquer ça et que ça marche ici tu vas appliquer une autre théorie. Donc on doit, c'est pas que on veut, on doit trouver un framework généralisé qui regroupe les deux. Comment هذه elle est pas it's not questionable about this tendency. فهمت؟ Donc هذه c'est أي physicien عنده la tendance هذه. Faire de la recherche dans ce domaine est justifié. Maintenant, comment aboutir à ce but? Est-ce que c'est par une théorie unifiée? Est-ce que par d'autres moyens? Ça on sait pas. Parce que la théorie unifiée, qui même il dit que ça n'existe pas. C'est pas possible, c'est justement pas possible. Et moi personnellement, ça c'est ma doctrine, disons.
Que ça existe, oui, il faut que ça existe. Il faut parce que c'est la même. Parce que c'est beau et اكثر من Oui, parce que c'est beau déjà et parce que c'est logiquement il doit avoir une seule théorie. Une seule théorie, il ne doit pas y avoir deux. اوكي كول صح هذه كاين ناس راهم يتفرجوا والله ما على بالي. كاين لا احسن ما نزيدو نكملو نزيدو بالك هذه رانا وصلنا قريب ساعه ديجا عندنا ساعة. رانا في ساعه نحكوا صاحبي نهضر انا ليش بلي نهضرك لا حال هضروا نزيدو بالك كاش نص ساعه ولا نحبسو دونك دوك شويه ونعاود نولي لواحد لا كيسيون بصح هاي نهضروا هذا السؤال قال لك النوبل في الفيزيك تبان لك بلي كاش نهار يدوها في الجزائر الجزائر يدي نوبل ان شاء الله ولا لا ممكن جدا. كاين فيزيسيان عربي مصري يدي نوبل 99 عارفين توسكونت دونك وكان وقد قرا في مصر وكان انسان فقير جدا بصح il est arrivé au top au deux prix Nobel c'était même pas share the prize ليه وحده هو وين دار لا ريشيرش تاعه في les États-Unis. Donc pour quelqu'un pour avoir un Nobel Prize صح انت كل واحد داير مش عارف بي اتش دي تاع في امريكان بوست دوك في امريكان شاشر في امريكان ويدي نوبل برايز هذاك النوبل تاع امريكاني ولا مصري يعني فريمون سي ان اونور l'université où il a fait la recherche. وين دارها؟ صح هنا ما نعداش سما نوبل مصري. ما تعرفش تعدو باسكو تروح لونيفرسيتي chaque université عندها دي ستاتيو اللي داو بري نوبل وعندهم ما تقدرش الجامعه اللي قرا فيها في الليسونس في مصر تحط له ستاتيو اكزاكتومون ما تجيش انا ما قدش نسميها انا نوبل مصريه ما يعني هي براغماتيكمون سي با نوبل اكزاكتومون سباويتها ابوبري هكا يعني وين تتبان لك الجزائر الجامعه الجزائريه تدي نوبل نهار تولي الجامعه تاعنا محترمه سميت لا واحد 100 عام جينيراسيون مينيموم اون جينيراسيون 100 عام والله صح نقولوا دات الجزائر نوبل ما هو انعكاسه على التعليم كان هذه ولا لا كيف تاع ما هو انعكاسه على التعليم كوراتيها كيف واش قصدك خاطر كسموه مينيستر لا ريشيرش الجزائري فهمت هو قال له برينو هو بعد برينو ومن بعد ما هو انعكاسه على التعليم يا سو مينيستر كوميم إلا عشي تا عندك نظرة كيما هذه ليه راك دير في لا ريشيرش ميم حبس ليه دير في لا ريشيرش إلا عشان بري نوبل بور توا ما يعنيش alors que le prix Nobel c'est le summum d'une recherche scientifique mais là راك دير في لا ريشيرش يحبس وصاي كي لي فرين يحب ما ديرو سبحان الله ان بري نوبل كان عندنا الجزائر ان بري نوبل لا موندغ دي شوز تقدر دير بيه تجيب الانسان هذاك يعلمك فهمتك مادام هو سي ان بري نوبل عنده ان ريزو سيانتيفيك انورم فهمني والناس يحترموه في الموند مادام سي ان بري نوبل محترم الانسان هذا يعني كي تجيب الانسان هذاك وتحطه في جامعه جزائريه يقلبها لك تكون خربه يقلبها لك مدينه علم خاطر قاعد الناس يخدموا معاه فريمون وي يعطيو الفاندينغ يعطيو الفاندينغ ما تعطيلوش حتى تعطيو دوله اخرى باسكو الناس they trust him he's good in what he's doing so they respect him they trust him وين قلت لك تحطه في جامعه تولي الجامعه هذيك يردها جنه بالعلم هذا ابسط حاجه نشوفوا تساؤلات ان شاء الله بربي ان شاء الله بربي ندو نوبل ان شاء الله خويا لا ان شاء الله بربي كذا كسكو تعطيني دي انفورماسيون على تيوري دي كورد زعما سي كيسيون انتريسون بصح شو ولا بعيد شويه على الدومين تاعي هذه ما نقدرش ما نقدرش با سبيسياليست واش نعرف واش قريت في الماستر برك دونك غادي نقزوها كاين دوكيومونطاسيون سور لو نيت كي تفيد اكثر مني انايا صراحه
الا كيبانت لك الضجه اللي صارت مؤخرا حول مصداقيه نوبل راه ما على بالي هذه كيستيون وي بون شا بدنا نهضروا السوجي ندخلوا في لا تيوري دو كومبلو فهمت هو مصداقيه نوبل صافا ما نعرف ما عندناش معلومات يعني اللي تسمع حنا باه نجوجيو لو بري نوبل هذا هنا كوفو في وني كلوب الفيزيك دو لا فاكولتي دو فيزيك دو بيستون نشوفوا معاهم صح اوريكا فيزيكس كلوب من بعد نخلي لكم الكونتاكت تاعه وتقدروا تحكوا معاه ان شاء الله مش مشكل اوكي صح نحكوا دابا صح نقولوا لي زيتيديون لي يقراو فيزيك ولا يبدو في لاروش زعما اسكو عندك هكا تبان لك دي كونساي على حسب من الاكسبيريونس تاعك الواحد يكون عاد بادي في الجزائر ولا اون جينيرال اون جينيرال الناس راهم في الجزائر صح انا صح نهضروا على الجزائر شوف اسكو بلي خير واحد يدير لاشيرش تاع في الجزائر ولا يخرج من الجزائر يخرج بصح نقول لك حاجه ماشي كي نقول لك يخرج يعني للتقليل من مكانه الجزائر ولو انها مكانه يعني ذا العلم بسيطه جدا ومتواضعه اما ان شيرشور وين تكون في الموند لازم يفوق تو فواياج حتى وتكون ناجح فرنساوي ودير تقرير فرنسا لازم تخرج حنا هنا كي تجي مثلا دوموندي ان بوزيسيون دو بروفيسور في كال يونيفرسيتي نقول هذا السيد قديه فواياجات واش قديه جروب دو لابوراتوار راح ليه وعاش معاهم وعلاش هذا يعني سي ان افونتاج فاش هذا خاطر انت انسان كي تملي تخلقوا انت في ذاك الجروب والجروبات التي من حوله معنى انت عندك غير الاكسبيريونس هذه المحدوده اللي هنا فهمتني بصح انت كي تخدم جروب هذا وجروب في الجابون وجروب في الامريكان قلت لك تروح للجابون تلقى توتر مونتاليتي فهمت دو ريشيرش دوطخ زيدي فهمت دوطخ ابروش فهمني دونك مثلا كي خدمت مثلا كي جيت من باريس جيت لهون هذا سي ان اوتر ان جروب ديفيرون كومبليتمون هذا يخدم مثلا كوانتم دوت دونك مثلا انا عندي اون اكسبيريونس في الكوانتم دوت في الدومين هذا وعندي ليكسبيريونس اللي فاتت في باريس الماتيريال 2 دي فهمني دونك سا كونت سي ان بلوس تسمى تفتح لك الافق يعني تفتح لك الافق وتشوف ناس دونك انت لا ريشيرش هذه في المناش في عاد نيوتن رانا في 2020 لا ريشيرش ما تقدرش ديرها وحدك فهمني باسكو سي تري سبيسياليزي en général la tendance vers la recherche scientifique maintenant que ça soit في الفيزيك ولا la biologie ولا la médecine c'est maintenant c'est des groupes tous maintenant un article scientifique maintenant c'est les auteurs c'est 20 15 10 20 30 50 فهمني سم الناس تخدم مع بعضها وهذو الناس كيف يتلاقاو c'est parce que il y en a quelqu'un qui a voyagé il a rencontré l'autre il a rencontré l'autre ولا يعرفوا بعضهم سي كوم سا باش يكون ما يدروك رانا في لا ريشيرش في يعني في عصر تاع خدمه اون ايكيب جوستومون اي بور سا il faut que tu vois لازم تروح لي كونفيرونس لازم تروح لي لابوراتوار فيزيتي الناس توري روحك تعرف بروحك وتتعرف على ناس باه تقدر من بعد كي تقدر كيما نقولوا هنا pour aborder des problématiques qui sont vraiment à l'échelle mondiale ماشي تروح مثلا تقرا une problématique très simple dans un matériau مثلا les propriétés élastiques تاع الالومنيوم هذا الناس قراتها في 1920 فهمتني بس هذا واش تقدر دير وحدك فريمون طونك سيانتيفيك مع كل احتراماتي للسوجي هذا والناس اللي تخدم عليه بصح تكون وحدك القوقعه تاعك هذا واش تقدر دير اما كي تخرج وتشوف ناس وتتعرف على ناس تولي فريمون تشابور دي سوجي qui sont à l'échelle mondiale parce que c'est un sujet كبير وكل واحد راه يكونتريبيي فيه وانت تكونتريبيوش تعرف دونك فواياجي سي اسونسيال لازم تخرج سواء في الجزائر ولا خارج الجزائر دونك اسكو تقدر دير دكتوراه سون فوندينغ في لا في فرنسا لا ميم ان اوروب سي انتردي ليغالمون سي با بيرمي 3 ans ou 4 ans suffisante باش تكمل دكتوراه c'est pas suffisant 4 ans les baisse 3 ans يغير لك كنت الحل دكتوراه وي ثم 5 سنين هي نورمال ولا شنو لا 5 سنين بزاف ثم 4 سنين هي مليحه ديرها 3 ans وي ودير ليكستونسيون تاع 4 ans pour ceux qui n'ont pas pu
فينيغ باش يكتب لا تيز ايوا به باسكو لا كاتريام اني مليحه تكون كونساكري للكتابه تاع لا تيز و لا فينيسيون تاع لي زيكسبيريونس مثلا عشان نقول اما 3 ans مليحه اكستنسيون 4 ans تقدر ديرها 4 ans بصح تضيع جو بريفير تخدم شويه تتعلم باسكو لا لو بوت برينسيبال تاع البي اتش دي نتعلم لا ريشيرش تعلمها في 3 ans وروح دير بوست دوك زيد تعلم تما بوت تاع الدكتوراه هي تتعلم لا وي الليسونسيال كي دير تولي تعرف تحل لي بروبليماتيك سيانتيفيك فهمني سي بور سا ميم دي دكتوراه في فرنسا يقول لك سي با اوبليجي بيبلي وي والله في الدومين تاعكم احنا في الدومين تاعنا دي فوا سي با تو مش الناس يقول لك سي با غراف سي تو بيبلي با فهمني مليحه 3 ans 4 ans بيبلي تروح تشوف حاجه اخرى تروح تبدل دومين ما عجبتكش لا ريشيرش فهمني مش تقعد 5 سنين وبعد 5 سنين صح حكيت كم انت دكتوراه ودرت ريشيرش في انتم تقدر تبدل عادي تقدر بون لازم ما تبدلش كومبليتمون باسكو اللي راح يريكريتيك pour ton ancienne expérience فهمني بصح pas exactement ce que tu faisais mais les méthodes ce que tu utilisais tu peux les utiliser ailleurs تقدر انا بدلت مثلا ومليح تبدل بيان سير Can anybody work on background above philosophy and if he just integrate physics? Yeah, I think philosophy you can publish. فلسفة ما قدش نقول لك انا بلي واحد قاري فيزيكي قد يحكي في فلسفة مباشرة. كاينه لا فيلوزوفي دي سيونس كي لازم بون تقدر تبلي راك تدخل في فيلوزوفي دي سيونس راك تدخل في ليبيستيمولوجي وكاع زعما في عندك خاصك واحد لي كونيسونس واحد اخرين اي جوستومون هو يقول لك يبوبلي تقدر تبوبلي وين تحب مثلا دكتور بوبلي في ليكونومي لا قبلوا لك لا قبلوا لك وبون ما يقبلولكش بصح لا قراو لك الارتيكل تاعك وسيتيو عجبتهم الا كانت في اون ايدي بصح اون جينيرال حبيت بوبلي في فيلوزوفي ان بون لا فير لا بون سيونس ديزون با بوبليي لازم لك ان دكتوراه في الدومين هذا اكزاكتومون ماشي غير تجي تهضر في الفلسفه مش غير هضر برك هضروا كيف نقولوا فيلوزوفي زاد هي شويه محقوره بون هذه فور سيجي شويه يعني كاين ميثودولوجي كاين بزاف صوالح يعني ماشي غير هو محقوره شويه بصح مليحه والله غير مليحه سورتو في في لي سوجي تيوريك وكان ما تكونش عندك كونيسونس اتليست بيزك في الفيلوزوفي دي سيونس ماشي هي زعما في كاع لي دومين وين تحبس لاصص وين توصل لا فرونتير يبداو يتفلسفوا هي اكزاكت باسكو ما عندهاش لي دوني ما عندوش لي خاصو يتفلسف خاصو يخرج فريمون واش عنده في الراس سينو ما يافونسيش بعدين يشوف اسكو الفلسفه تاعها وصلت ولا لا فيزيك ولا ميتافيزيك هذه احنا رانا في فيزيك امين خرا الفيزيك ميتافيزيك بعيد علينا قال لك عندي ماستر في تيوريتيكال فيزيكس كيفاش نابلاي باش نقرا في الجامعه في الالمان حاجه مليحه هذا سؤال مهم ماذا ممكن الناس كل راي في بالهم سؤال كيفاش تابلاي اون جينيرال كبي تقرا واحد قال عنده ماستر ولا عنده ليس ديزون عنده ماستر باي ابلاي دكتوراه في لوروب كاينين كاين دي سيت ولا كاين دي سيت بيان سور كاين دي سيت وكاين كاين دي بلاتفورم في الجامعات كي تدخل للجامعه والله السيت بون جامعه ان جينيرال هنا في اوروبا ما تلقاش فيهم لي زوفر دو تيز مي لي لابوراتوار تدخل للسيت اوفيسيال تاع اللابوراتوار تلقى هنا اوفر دومبلوا وثم يحطوا تو لي بي اتش دي وكاين السيت تاع بور لي تيوريسيان وكاين دي سيت كاين دي سيت انا نعرف هذا باسكو سي مون دومين كاين بسايكي اسمه بسايكي كي تكتب هذا بي اس اي اوكي بسايكي هذا السيت هذا بور لي فيزيسيان تيوريسيان وين يحطوا الناس لي بروبوزيسيون دو بوست دوك دو دكتوراه سما هذا الانسان اللي محوس يدير دكتوراه ايور مليح عليه يروح يشوف السيت هذا وكاين دوطر سيت سورتو بور لي شيميست كاين واحد سيت هو الله غالب سيت ان طري بون سيت بالك فان اللي يحتاج نقول
كاين دي سيت سور انترنت وين كاينين لي دي بروبوزيسيون دو تيز. المشكل الكبير هو انك تكون من الجزائر عندك حظ ضعيف باهي. هذا هو الاشكال. سي بور سا نقول الناس اللي باغيه تجي للخارج ابدا ماستر ابليكي بوغ ان ماستر ادخل للجامعه فهمني. ماستر سهل ماشي صعيب باش باه ديرها ويقبلوك عادي. كي يقبلوك في الماستر كيقرا الماستر ومن بعد tu décides si tu veux faire un doctorat ça sera beaucoup plus facile تثم عندك الماستر اوروبيان ديجا ويقبلوك سيرمون باسكو هنا لي زوروبيان خاصهم ما يخصهم لي تيزار. هنا لي زوروبيان لي فريمون اوروبيان دو نيسونس ما يديروش لا ريشيرش. ياك علاه انا بليش يحبوا الماناجمنت يدير الدراهم. يديروا سي فري لا ريشيرش فيها الدراهم كويك لايف ما فيهاش فيهاش والله. كومباري لي زوتر دومين اللي باغي يدير الدراهم يخدم لا ريشيرش. باغي يدير دراهم ديال الاي تي كيما حبيبنا. فيها دراهم والله فيها دراهم. شوف فيزيك ولا ميتافيزيك؟ سي بون هادي خليها حكينا عليها صح. نحكوا شويه ثاني على الفاندينغ في لا ريشيرش اون جينيرال. الفاندينغ هنا il est super organisé. Tu peux pas imaginer. كيفاش يعني؟ Et هنا عندهم un process bien défini pour avoir une allocation de recherche. وما كانش بيروقراسي. تلمو دومين منظم والديدلاينز فهمتك. فهمني يبعثوا لهم من مثلا من الدي اف جي هنا من الالمان دير شهاده الدي اف جي ذا دوتش فيدريشن فور ساينس اور سامثينغ كي شغل وزاره التعليم العالي مقابل تاع وزاره التعليم العالي في الجزائر يديروا ان ابيل دوفر وتجي الناس تابليكي لو بروسيسوس يديتيرميني فوالا لا دات اللي تروحوا لابليكاسيون تخلص فوالا وقت ريبونديو لك فوالا وقت تدي ذا جرانت فوالا وقت يبدا بي اتش دي يخدم فهمني. سي تان بروسيسوس ديفيني. هذيك الدوزيام سيكو عندهم دراهم يعني سورتو الالمان يحط الدوله تحط الدراهم تفورمي لي دكتور. الجزائر ما تفورميش لي دكتور. ايوا اشكال كبير هذا صح. سما دروك ما باليش ان بروفيسور اللي هو شيف دو لابو ما عندهش فاندينغ بار ديفو. ما عندوش دوموندي فاندينغ. وي بيان سور لازم دوموندي فاندينغ. سخيت لك تروح لللابوراتوار هنا وتلقى دراهم لا ما يدير حوس على جرانت يعرف لازم يدخل ويتعب ويبوبلي دي زارتيكل باه من بعد يكتب ديك لا ليتر دابليكاسيون مسكين ويبعثها بينكش ما تصح له جرانت صغيره من عند هو سي با فاسيل. هو سخيت لهم انه في الجزائر مثلا واحد في جامعه ويقول ما عطاوليش او كاينين هنا في جامعات وخير من الجامعه تاعو تاع الجزائر وما عندوش ما تصحلوش باسكو لا كومبيتونس كاينه بزاف يعني. لا كونكورونس كاينه بزاف بلوتو. هذا هو. هنا قلت لك ينفيستيو ولو بروسيسوس هنا فريمون il est bien déterminé dans le sens que اذا عشيت مع ماكش قوي ما تديش غير ما كان لا تابليكي. فهمت كيما حنا لا ديرنيير فوا ابليكينا واحد لابيل واحد البروجي هكذا المون في الماتيريال دو دي هذا في الدومين تاعي انا والديريكتور تاعي كان يخصنا ان ارتيكل اللي بوبليتو الاخر هذا وكان مش الارتيكل هذا ما ندخلوش ميم با ما نقدروش ميم با نابليكيو في الدراهم هذا والله خرج لنا يومين قبل لا الديدلاين ارتيكل هي بعثناه فهمني اسمه هنا يجيو فريمون يعني اللي يدي الدراهم هنا سي سولوي كوني سور il va produire ما كاين شروط اللي باينين تاع باش يديو لك جرانت. ما باليش خاصك جرانت في الدومين تاعك ماتير كوندونسي خاص ما يكون عندك ما باليش 5 بيبرز ولا في هذيك هما هنا يقول لك وان بيبر زعما غير اكزامبل هذا وان بيبر ومن بعد عاد نزيدو نشوفوا طرا الجرانت شي يكون فيه زعما شي بون هنا يقول اون جينيرال كاتبه انت مش عارف اسكو انت عاونت باش كتبت جرانت. انا اللي كتبت البروبوزال. كتبت البروبوزال اوكي دونك هذا البروبوزال شي يكون فيه بروبوزال هذا عندك ديسكريبسيون دو بروغرام دو بروجي باسكو كي تحل الدوله كي تحل تاع ان ابيل دوفر
عندك ان تيماتيك ان غران تيماتيك، ومن بعد تا تقول لهم في التيماتيك هذه على واش تحاول تستخدم سو دومين السو دومين اللي تحاول تخدم عليه اللي تحاول تفورمي فيه البي اتش دي تاعك فهمني وتحاول تبيبلي فيه. تسمى تبدا ان انتروداكسيون ان انتروداكسيون على البروجي هذا، وبعد une partie tes anciens travaux qui sont reliés à ça، ومن بعد التايم لاين نتاع صح التايم لاين تاعش يعني تقول لهم دوك انت كي دوموندي كراند دراهم ويجي دوموندي دراهم يدخل في الكونت. دوموندي مثلا عندي دو بي اتش دي بوزيشن ولا بوست دوك بوزيشن، هذا سي الكوتي هيومان، والكوتي دراهم تقول لهم مثلا جي بوزوان دو تيل مونطون بور لي فواياج، ولا عشيت ان اكسبيريمونتاليست تقول لهم جي بوزوان دو تيل مونطون بور اشتي دو تيل اباري دون جي بوزوان فهمني. وحنا ثاني اللي عشيت باغ اكزومبل سيمي دير لا سيميلاسيون كيما انا تقول لهم جي بوزوان دو تيل مونطون بور فير دي كالكول فهمني. حنا ديرنييرمون في البروجي هذا في ماشي في البروجي هذا في راح نشونجيو لو ليو دو طرافاي، حنا عطاونا 1.5 مليون دورو جوستومون بور فير لي كالكول فهمني. قلت لك واش قلت لي توضرت كمل لي الجراند شافي هذا الجراند واش فيه. تقول لهم مثلا كيما الاخر هذه قلنا له حنا جي اون ا بوزوان دان سو بي اتش دي ستودنت كي دو ترافايي سور سو سوجي وبون aussi le temps l'argent pour le calcul. ومن بعد تا جي تايم لاين يعني البروجي هذا في وقتها راح تحققوا صح. وهذا وانا واش كوا با لي زالجيريين يخدموا هكا باسكو لو كان تخدم هكا فريمون tu vas produire de la science باسكو فريمون على بالك واش راك دير. تقول لهم لو بي اتش دي ستودنت بروميير اني il va travailler sur ça، la deuxième année il va travailler sur ça، la troisième année il va travailler sur ça، وتقول لهم وين راح يفواياجي فهمني وباش راح يخدم او نقول لك في 20 صفحه يسمى كي يقراو البروبوزل هذا كي يعني كي يمد لك دراهم على باله باللي تنجح باسكو عطيت له التايم لاين، والتايم لاين هذاك سي بوسيبل ماشي امبوسيبل فهمني. هو يجوجي على هذاك لا هذا السيد يخرط ولا موش فهمني. هذه نورمالمون يخدموا بها في الجزائر انا ما نعرف ما نظنش راهم يخدموها باسكو كان يخدموا هكذا سات ميثود tu vas produire de la science. تسمى هذا البي اتش دي انت كيف نقول لك ماشي يحتاج عندك بي اتش دي باش تدبر له سوجي، انت ديجا راح عندك سوجي دو ريشيرش بيان سور بعد تحوس له على لا بيرسون اللي ديرها بيان سور. وهذاك بي اتش دي ستودنت اللي راك حياته راك مدرسيها له مده 5 سنين بيان سور كاش غادي يدير ما هو ضيع له حياته هو داير حياه شخص avec بي اتش دي از ديفيكولت. تعرف بزاف ناس غادي تعجبهم او امبوسيبل دير دكتوراه. انا ثاني في الجزائر بالك كاين اتونسيون تروح دير دكتوراه والديريكتور ما عندوش لو سوجي دو تيز. انا قال لي نعرفهم هو اللي خيروا سيجي كي راه يدير دكتوراه لا متخير هو اللي يقول الاخر شيء تخير مزلت تخير باه تخير سوجي وين على بالك بلي راح يخرجك راهي 5 سنين قدامك فهمني ولا 4 سنين ولا 3 سنين. سما تا كونك ذكي عندي 3 سنين من حياتي اسكو سا فولا بير نبيعها ان تيتر دكتور اللي بالك ما نخدم في كو سي موا اللي خيرت سوجي ما عنديش فريمون اون فيو تاع منا على 3 زون اسكو يخرجني سوجي هذا اسكو سي تان ريسك تحط 3 زون من حياتك ولا 4 ولا 5 ومع الاخر ما على بالكش وين راح توصل فهمني. سما ان ديريكتور نورمالمون لو كان جينا في جامعه تحترم روحها ان ديريكتور دو تيز ولا ان بروفيسور il peut pas recruter un PhD الا ما عندوش سوجي بيان كادري فهمني. ما لقى ديجا يكون عنده سوجي وعارفه بلي يخرج زعما يخرجك في ريزولت على الاقل سي لا ريشيرش في لا ماشي دايما تخرج بس على الاقل عندك ذاك التايم لاين فهمني. اذا عندك ما بالكش كاع اذا عندك التايم لاين واش راح دير على بالك واش راك واعي واش راح دير هنا تقدر دير بي اتش دي. هنا الا لقيت بروفيسور عنده التايم لاين هذا هنا تقدر تخدم معاه. اذا ما لقيتش عنده التايم لاين هذا قول له بعد ما انا نقول لك صراحه tu vas risquer ta vie bon pas ta vie mais 3 ans de ta vie حاصله نزيد نشوفوا كاسكو راها صحه
لا فيهاش دراهم صاحبي، رانا غاطي في الدومين. ما بياش ماكله بزاف. قالك بمناسبة المقالات العلمية في المجال تاعك، تشوف انت باللي الجزائر قادرة يخدموا دي جورنال لي انتريسون هكا انترناسيونالمون ريكوني يعني؟ هذه حاجه كبيره، هذه كبرت الخطوه صاحبي. pour construire un jour déjà هذا لو طون pour un journal باه يدي l'ampleur تاعو. si l'échelle de 10 à 20 ans, tu vois, à 30 ans, باه تولي un journal respecté mondialement. باه cumuler le facteur d'impact هذاك باه يولي لك 10 و 12 و 30 و 40. هذا راه دي وسي دي بي اوروبيان بيان ديفلوبي ما عندهمش لي جورنال هذو. هذه حاجه كبيره، هذو حوايج. هذو الدول اللي تقدر تحط في بيجي تاع لا ريشيرش تاعها دي مليار دولار. 50 100 يقدروا يبرودوزيو دي جورنال هكا. دونك دي بي اوروبيان مثلا فرنسا ما عندهاش ان جورنال ريكوني مونdialement. الالمان عندها واحد. دونك جينيرال سي دي امريكان. لي شينوا ومزال لي شينوا عندهم سي فري. هذه كيسيون يعني فتنا عليها في الدومين تاعك. شكون هما زعما لي بي لي غران بي؟ لي زاميريكان هما اللي يخدموا. الامريكان في كل شيء صحيح. لي زالمون ثاني راهم ملاح في الفيزيك. وكاين واحد لي جورنال اوروبيان سي با دونك سي با سبيسيفيكمون البلاد يعني سي اون كولابوراسيون اوروبيان. هادو ثاني دي جورنال محترمين جدا. مي اون جينيرال سي لا بي اس سي امريكان. وكاين بيان سور قريب نسيت لانجلتير عندها لانجلتير كان عندها تاريخ كبير في الفيزيك في الفيزيك وفي الشيمي. دونك عندها دي جورنال تاعها غير ريسبكتي. مي هادو سي باغ اونسيانتي ماشي فريمون. مي دروك ما راهمش حتلتم. سي مليح مي لا بول دو شيرش لا عندهم يعني. لا مليح لاباس لانجلتير مليح. يا الدول المتطوره هذوك عندهم باسكو يحطوا الدراهم. اما لو توب سي لي ايتازوني والجابون. تسمى لا ريشيرش دراهم. للاسف الشديد وكلش دراهم. بالك رانا عايشين في موند مالوغوزمون كلش دراهم. الاعلام دراهم، الغناء دراهم، الفن دراهم، العلم دراهم. كيما نتوما دروك ما باليش ديزون واحد شيرشور فريمون فور الجرانت تاع كون ما يعطوش دراهم سما ما يقدش يمشي لا ريشيرش تاعه. مالغري كون عنده دو بون زاكس دو ريشيرش لي انتريسون مي هما ما انتريسوش اللي عند دراهم من يجوا. الاشكال كبير. هذا هو الاشكال الكبير تاع لي فيزيان ثيوريسيان. عندهم لي زيدي بس واحد ما يمدولهمش الفند. ما بقاتش تاع العلم من اجل العلم. ولا صح. ما كانش للاسف الشديد. وهذا عندي بروبليم تاع بوركوا قلت لي المره اللي فاتت بوركوا ما عندناش دي زافونسي ماجور. وي اكزاكتومون. هذا من بين لي بروبليم باسكو لي فري زافونسي ماجور تاع لا فيزيك سيتي بار دي جون qui faisaient de la science que pour la science. فهمني. بون جوست بور لو كونتكست ما عندناش بزاف كنا نحكوا قلت له بلي علاش ما بقاش كاين زعما دي ديكوفيرت كبار في الفيزيك كيما بكري ما باش لي زاني 30 ولا 20. اما بالك حتى 60 من تماك ما كاينش حاجه كبيره يعني خارقه للعاده. في الفيزيك كاينه منها. من بين هذه الاسباب هي هذا الدراهم. Donc le chercheur il est limité dans son imagination et dans sa conception de la physique elle-même. Il est vraiment limité. انت خدمه التعليق لها تجيب دراهم مع التاريخ كون عندها يعني اقل بوسيبيليتي باه تجيب دراهم. ايوا elle doit être inscrite dans une thématique qui a une tendance même à long terme vers l'application. فهمت. ما تقدرش مثلا نجيب لهم لي سوجي دو تيز فينانسي في الميكانيك كوانتيك فريمون فوندامونتال. سي فريمون فيو really few vraiment peu. صح. اهلا نضر صح. شو بغيت نقول هذاك نسيني في الكاستيون كنت بغيت نقول. دوك نزيدو ديك تولي لي واقيلا زيد شوف هذا كاين اسئله. Une question importante pour moi, j'ai une offre PhD position mais without funding. Quel moyen pour trouver sponsoring? ما عندها بوزيسيون بصح ما عندهاش فاندينغ. قد يدبر سبونسورينغ من جهه واحده اخرى. C'est pas à lui de faire ça. وين قال normalement c'est son directeur de thèse.
نورمالمون هذا انا نعرفه نورمالمون راه في اسبانيا هو يخدم في الشيمي لقى بوزيسيون قالوا له يعني ما يخلصوش فوالا. انا في فرنسا سي انتردي سا، ما تقدرش يعني بي اتش دي يخدم بلا وعندك ان سالير مينيمال به تبدا بيه. على بالي في الاسبان كيف بالك في الاسبان ممكن دونك عرفت كيفاش يقدر يدبر فاندينغ ما نظنش باسكو بيه دوموندي دراهم لازم تكون عندك ديجا كارير، لازم ديجا اون ليست دو بوبليكاسيون مينيموم، وانت انتظار ما عندكش اون ليست دو بوبليكاسيون ابار لا يبقى سكولارشيب يعني يا من عند الجامعه ممكن جدا، بصح امام الجامعات لازم البروفيسور تاعو هو اللي يابليكي. في السكولارشيب السكولارشيب ماكش انت ماشي البي اتش دي ستودنت، باسكو البي اتش دي ستودنت كي تروح تقول له معطيني درهم باليونيفرسيتي والله من الاندستريال. انا نعرف انا كي في الجابون زعما درت شويه ريشيرش عليها تماك ليتيديون هو اللي ابليكي على وين في الجابون. لا l'application bien sûr c'est toi qui va appliquer pour لا ابليكي بور لو سكولارشيب pour يعني scholarship. الجامعه او البروفيسور يقبلك ويقول لك ما عنديش فاندينغ تحوس على السكولارشيب. هذه مغالطه باسكو عليه هذه الجامعه مثلا هذه كمان كاينه في باريس. الجامعه مثلا عندها بيجي ريزيرفي بي اتش دي ستودنت، فهمني تقول مثلا نقدر نفينونسي 10 بي اتش دي ستودنت في العام هذا، بصح هذيك الجرانت لما نمدها الكالكول لابوراتوار اللي هي تخيرهم، فهمني هي تخير مثلا الدومين هذا والدومين هذا والدومين هذا والدومين هذا، ومن بعد الباقي تابليكي ودير. ومن بعد كاين مثلا كاين دي بي اتش دي بوزيشن يخيروا 100 كانديدا ولا 50 وتعقب دير بريزونطاسيون على السوجي تاع الديريكتور تاعك هذاك، فهمني وإذا قبلوك يقبلوك. هذه كاينه منها صح، هذه راه قابلت لي هذه كاينه منها. دونك فوالا اصبر pour aller à l'université de Hambourg. Comment tu as fait pour aller à l'université de لقيت اوفر دو بوست دوك. وي ان اوفر دو بوست دوك في الجروب دو ريشيرش هنا، وبعثت لهم لابليكاسيون تاعي واستنيت بو طون ريبوندي لي، درنا ان انترفيو وعجبو الحال وقلت له شوي داكور وجيت لهنا سنيت كونطرا وبديت نخدم تو فاسي تو سامبلومون. على عندنا ايماج ماشي مليحه على الفيزيك في الجزائر باسكو ما توكلش. انا اي حاجه توكل عندها ايماج مليحه، ميديسين عندها ايماج مليحه، فارماسي عندها مليحه، فارماسي عندها ايماج مليحه، عندها شيرجي دونتير عندها، فهمني. بصح مثلا تقول له لغه فرنسيه ولا لغه المانيه ولا لغات فيزيك وماتيماتيك هادو ما يوكلوش، يقول لك واش دير بيه، يقول لك واش دير بيه تا سامع لا دون لاتموسفير سوسيو ايكونوميك تاع الجزائر يعطيك الانطباع هذا، اما هو في الحقيقه مش هكا. هذاك اللي سقساك على الفاندينغ جامعه في مانشستر قال لك لقى بوزيسيون بصح ولا قال هذا الفاندينغ دونك يابليكي لازم يحوس على سكولارشيب في سكولارشيب في الجامعه تاعو، يسقسي ديجا السكرتاريه تاع اللابوراتوار تاعو هي توري له لو سيت اكزاكتومون وين يابليكي، ويابليكي هو يلقى جماعه ابليكيات وبعدها يقولوا له هما واش لازم دير. انا على حسب ما على بالي هذه كنت عندي كونيسيون عليها في الجابون دي فوا سوا الجامعه هي تعطيك سكولارشيب، سينون كاين واحد كاين اسوسياسيون تقريبا، اسوسياسيون دعمتها الدوله ممكن، وهذيك الاسوسياسيون تسمى ليتيديون هو اللي دوموندي عندها وبوسيبل يعطوه سكولارشيب. دونك بور لانجليز صافي الانجليز خاص تشوف تماك يعني شكاين هي هذه ولا سبيسيفيك كل دوله كاين بالك فايس في الانجليز ما كاينش في اي دوله اخرى. دونك سقسي برك سقسي وما يوريولك صح. هذه شوف الكاستيون التاليه وعليها ونبلو بس كنقرا وصلنا ساعه ونص. وي ما هو رايك في العلماء تاع القرطبي كيما شي وحدين خرجوا مؤخرا؟ ماكش متبع الجزائر تاع الكوش تاع الكورونا مثلا، ولا كاين واحد قال لهم مش عارف قال لهم وقيلا الشمس ما تدورش، الارض ما تدورش على الشمس ليلي الله محمد رسول الله. والله غير كارثه. وعلى بالك باللي تفرجت واحد الفيلم ديغنيغمون، هذا الفيلم تاع
كونتيجيوس وقيلا. كونتيجيوس هذا فيلم تاع كي جات سمعت كورونا. به بصح ما تفرجتش. تفرج مليح. على بالك الفيلم هذا يحكي اكزاكتومون واش صرا في واش راه صار درك تاع الكورونا. واكزاكتومون كاين واحد عام من الناس من العامه يخرج يقول لهم راني لقيت دواء وانا عالم وكذا وسي كو بو فير دو بوز دو لارجون. فهمني دونك هنا انا ما نكونش غبي لدرجه اني نعلق عليه. هذا انسان يحوس على الدراما تو سامبلومون يحوس يتعرف وكي تتعرف تولي تانفيتا كي تانفيتا عندك ان انتيري من بعد وتولي ناس تهضر عليك وكي تهضر عليك عندك ان انتيري من بعد وتولي مسموع. فهمني البوز باي يخرج الناس درك ولات تدير تو نيمبورط كوا باي تعرف يشوف الغباء وين وصل لي. والله كاين وذا اللي قال لك الارض ما تدورش بيجي الارض مسطحه قلت لي والله. كاين واحد دوكيومونتير في نتفليكس على الارض مسطحه خصك تشوفه تري انتريسون فيها يديروا دي زيكسبيريونس وكاع. شوف اصاحبي ما تسمى خرجوا للفضاء وصوروها وجابوها كرويه وبعثوا له الفوطو وقال لهم لا خاص تشوفه فيه لي زيكسبيريونس وكاع شباب. با حكينا شويه على واش راه يخدم دونك صح. هل تخصص مقاربة الأديان متاح؟ دروك هو فيزيسيان ما نعرف ما قدش يعرف سيجي واحد اخر غادي يكون سقسي على انفورماتيك ما يعرفش مثلا. بيان سور قعدوا غير في فيزيك. De faire son doctorat, tu nous conseilles de faire son doctorat en Algérie. Si tu veux faire un doctorat et que tu n'as pas le choix d'aller ailleurs, fais ton doctorat en Algérie. Oui, bien sûr. Fais-le. C'est pas que dire doctorat في الجزائر ماشي لا فان. تقدر دير دكتوراه تبدي الى عشيت في حل. فكرتني في واحد السؤال. مثلا نكون نقول لك بروفيسور لا ديرنيير فوا دو بيبليا كانت في 96 ومن تماك ما زادش فريمون دار اون بوبليكاسيون وين هو كان هو اللي مشى البريمير اوتور ولا اسكو هذا يبقى معدود كوم شيرشور ولا لا؟ في لا فيلوزوفي هنا تاع لوروب إلي بروف il est pas chercheur. صحيح. فهمني. وهذا ce genre de prof il a choisi d'être comme ça, c'est sa décision personnelle donc là je juge le fait qu'il a pas jugé. فهمني c'est son choix. Amma il est pas est-ce qu'il peut diriger non, il peut pas diriger une recherche. Moi personnellement je vois que c'est interdit pour lui de faire une recherche. C'est ta dernière publication c'est بعيدة ترى مو راه يجري 96 راك بعيد. ايوا بهذه غادي نحبسوا صحيتو والسلام عليكم وتهلاو في روحكم. صحة صحتكم. صحة صحتكم. الى اللقاء. صح.